اشترك في القناة وفعل زر الجرس يصلك كل جديد من قناة عزيز. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بجميع متابعي قناة عزيز أينما كنتم. السلام عليكم. إذن اليوم غندير لكم بروف دو ميكانيك دو بوان، يعني امتحان ديال ميكانيك دو بوان، وهذا ديال هذا العام ديال 2019 وديال كلية العلوم التطبيقية ديال ابن زهر اللي في أكادير ولا اللي في آيت ملول. إذا ديال اس ام بي، الشعبة هي اس ام بي. إذا نبداو، المهم نمشيو للشكل ديريكت. دابا هادشي كامل غنشرحو في الشكل. إذا بالنسبة للشكل، إذا عندك واحد هنا، عندك واحد الساق، ها هي من او ان تقريبا حتى لام وممتدة مازال، وعندك واحد الرسول هنايا، واحد غوصور، وعندك واحد الجسم ام، الكتلة ديالو ام صغيرة، و عندك جوج معالم. عندك معلم غاليليان، المركز ديالو او، و لاباز ديالو هي اي جي كا. وعندك واحد معلم اخر نعتبره معلم سلندريك، المركز ديالو هو او ان، المهم غولاتيف. المركز ديالو هو او ان، و لاباز ديالو هي او في او كا. و هاد غوسو كيطبق على هاد الجسم ام واحد قوة، واحد فورس كنرمزو لها باف، هي موان كا، بحيث كا هي الصلابة، هي فرونسي لا غيدور، هي الصلابة. و طول البدئي اللي هو لا لونغور ا فيد ال زيرو، هي موان كا فوا غو موان ال زيرو فا اورو، اورو حيت متبعة لهاد اورو، متبعة الفيكتور اورو. ثم هاد لاتيج كتدور حول هاد لاكس. لاكس هو المهم الأنسوب، حول الأنسوب. الأنسوب هو الزيت، حول الأنسوب كتدور، يعني هاد العمود هنا كيدور، يعني هاد لاباس كاملة كتدور. وزيد على ذلك أن هاد أو أن ماشي فيكس، يعني ماشي ديما هنا. أو أن عندها حتى هي واحد الفيكتور، فيكتور هي في زيرو فوا تي فوا كا، يعني في اللحظة زيرو كانت هنا. علاش؟ حيت إلا عوضتي تي بزيرو غنمشي او ان هي زيرو، الموديل ديالها يعني المسافة بين او ان هي زيرو. إذا غتبدا من هنا وتبدا تطلع تزيد. ومن هاد في زيرو بوزيتيف، ها هي قالوها لك هنا، منها بوزيتيف، إذا ما تهبطش لتحت، طلع الفوق، يعني تمشي معاك. ونزيدو على ذلك هادي كتطلع وهذا كيدور، وهادي كدور بواحد الزاوية. شنو هي الزاوية؟ هي في هي اوميغا فوا تي، بحيث هاد اوميغا سي اون كونستانت، تي هي لو طون، هي الوقت. كدور بحال هكا بهاد الزاوية في. بالإضافة إلى ذلك يعني كاينين شي د هاد الحركات هنا، يعني هذا كيطلع، هاد او ان كتطلع من او زايدة كتطلع، هاد لاتيج، هاد الساق كتدور، وهاد الغيدور كيجر هاد ام، كيجرو هكا وهكا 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 وهو غادي. وبالمناسبة قالك هنا سون فروتمون، هي سون فروتمون، يعني هاد ام كتحرك على هاد لاتيج بدون احتكاكات، يعني اغ عمودية. وعطاوك أيضا بأن او ام من او ان حتى ام هي اغ غو، أقصد غو هي الموديل ديالها فاو. وهنا قالك tous les grandeurs vectorielles d'avant exprimées dans la base اورو او في ك. جميع متجهات اللي غديروهم هنايا خاصهم يكونوا بهاد الثلاثة المتجهات اورو او في ك. إذا البارتي الأولى في هذا الفيديو إن شاء الله، البارتي الأولى هي سينيماتيك. إذا السؤال الأول، كالكولي لو فيكتور روتاسيون، متجهة الدوران، يعني هذا كيدور عنده المتجه ديال الدوران. R1 par rapport à R en fonction d'oméga، يعني أوميغا بوحدها
وبما أن هاد فيكتور، بما أن هادي سيت اون فيكتور، إذا غتكون أوميغا وشي وحدة ولا جوج من هاد لي فيكتور اللي عطاونا. إذا وقف الفيديو، حاولوا تجاوبوا، عاد نكملو إن شاء الله. إذا السلام عليكم ورحمة الله. نبدأ دابا مع السؤال الأول في ميكانيك دو بوان. السؤال الأول قالك حسب ليا أوميغا ديال إغ أن بارابور أ إغ حسب القاعدة العامة اللي مكتوبة في الدرس طبعا، هي أن دومي فوا كتشد الفيكتوريات ديال هذا ديال إغ أن اللي هما كتبهم من فوق. دابا عندك إغ أن عندو أوغو أو في ياك، عندك إغ عندو إي جي كا. نشدو هادو، تشد الأولى أوغو، كدير فيكتوريال ديريفي ديال أوغو بارابور أو طون، ولكن ديريفيها في إغ ماشي في إغ أن. صحيح. كتشد الثانية دي أو في دي تي بارابور أ إغ، و الأخرى هي زيرو باينة. المهم هي كا فيكتوريال تيت كا سور دي تي في إغ. قاعدة عامة. إذا واخا، إذا هي أن دومي أوغو فيكتوريال شي حاجة في أوغو فيكتوريال ديت أوغو بارابور أو طون في إغ هي أوميغا فوا أو فوا أو في. هي تيتا بوان ولا في بوان، حيت هنا في الشكل عندنا في، إذا كتكون في بوان اللي هي أوميغا، حيت في هي واخا هي في بوان فوا أو في زائد أو في فيكتوريال، هذه هي في بوان في موان أوغو، و ديت كا سور دي تي بارابور أ إغ، بما أن كا كينتمي لإغ إذا ندير في ديالها هي صفر زائد زيرو. المهم كا فيكتوريال زيرو هي زيرو، عطينا زيرو بحال هكا، زيرو متجهي، هي ان دومي ديال هادشي. إذا ان دومي نخرجو لي كونستونط، قلنا أن هادي هي أوميغا، تعطيك أوميغا، حتى هنا تعطيك أوميغا، عامل لي اش؟ عامل لي أوغو فيكتوريال أو في، ثم زائد، نقدرو نديرو ناقص بحال بحال، المهم زائد أو في فيكتوريال موان أوغو. صافي، نسدو القوس بدا هنايا، فيكتوريال موان أوغو. أو نقدرو نخرجو هاد موان هنايا مثلا، نقدرو نخرجو هنا، وهاد موان تقدر تخرج هنايا تولي هادي ناقص هادي. إذا دابا نديرو ان دومي في أوميغا شحال شحال كتساوي أوغو فيكتوريال أو في. إذا كتشد لاباس كتحطها بحال هكا، أوغو أو في كا، هذا فيكتوريال هذا كيعطيك هذا، هذا فيكتوريال هذا كيعطيك هذا، هذا فيكتوريال هذا كيعطيك هذا، يعني بحال قلتي منحى موجب، يعني كيديرو بحال هكا بحال هكا، بحال من هنا لهنا وهكذا، هنا خط مستقيم وهنا دائرة بحال هكا، يعني هذا فيكتوريال هذا كيعطيك هذا، هذا فيكتوريال هذا كيعطيك هذا، هذا فيكتوريال هذا كيعطيك هذا، أما هذا فيكتوريال هذا كيعطيك ناقص هذا، وهذا فيكتوريال هذا كيعطيك ناقص هذا، وهذا فيكتوريال هذا كيعطيك ناقص هذا. صافي. إذا عندنا أوغو فيكتوريال أو في، أوغو فيكتوريال أو في ياك،
إذا ك ناقص اش نشدو او في فيكتوريال او او في فيكتوريال او هي ناقص ك ناقص ك. طبعا هادشي كنديروها بشوية بشوية باش يبان للجميع، ماشي حيت المهم. عندك ك ناقص هي ك زائد ك اللي هي نضربو شوية ان دومي في جوج اوميغا ك، من جات هاد جوج هي ك زائد ك، و جوج مع جوج اللي هي اوميغا فوا ك. إذا vecteur rotation de R1 par rapport à R هي أوميغا فوا ك. نتمنى يكون هادشي واضح. إذا نتمنى تكونو فهمتو هاد السؤال رقم واحد، حيت خديتو بشوية بشوية زعما مدرتش فيه بلا شي حاجة. إذا دابا السؤال رقم جوج، déterminer le vecteur position relative O1 M، يعني من O1 حتى ل M. المناسبة عطاوك هنا الموديول ديالها، وقالك بلي لا تيج confondu avec l'axe O1 X1، لا تيج confondu avec l'axe O1 يعني موجهة ب O. إذا déterminer O1 M point M dans R1. وقفوا الفيديو جاوبوا، عاد تابعوا معي إن شاء الله. إذا دابا السؤال الثاني اللي قالوا لنا فيه نلقاو O1 M. O1 M حنا كنعرفو بلي أن أي فيكتور كما كانت في مثلا فيكتور هي موديول دو في فوا فيكتور اونيتير ديالو، فيكتور اونيتير مثلا في صغيرة مثلا بحال هادي فيكتور اونيتير ولا في بحال هكا. نتمنى يكون هادشي واضح جدا. إذا نطبقو هادشي على O1 M. إذا O1 M هي الموديول ديالها فوا هداك اللي متبع عليه في حسب الشكل ديالنا هو أورو. يمكن لي نرجع الشكل إلا بغيتو. المهم هي O1 M الموديول ديالها فوا، وحسب لي دوني عندنا موديول ديال O1 M هو غو. إذا O1 M هي غو صافي ها هي. إذا ندوزو السؤال الموالي إن شاء الله. إذا بالنسبة للسؤال رقم جوج كنظن بلي أنه واضح جدا. ودابا ندوزو السؤال رقم ثلاثة، ديفينيغ بي كالكول. إذا نعرف ثم أحسب، ها هي الثانية هنا عرف ثم أحسب. إذا نعرف ثم أحسب ثم كالكول، طبعا ماشي حساب زعما الأرقام، غير أحسب يعني بحال الرياضيات. إذا لا فيكتور لا فيتاس غولاتيف. إذا نحاول نجاوبو على أ و بي بجوج نفس الوقت. إذا لا فيتاس غولاتيف في ام على ار 1 ثم اكسليراسيون غولاتيف الاكسليراسيون ديال ام على ار 1. اذا بالنسبه لفي يمكن لك تاخذها من هذه، والاكسليراسيون كتاخذها من هذا السؤال، يعني كل سؤال مرتبط بسؤال اخر، يعني غطي في شي حاجه كلشي مشى. اذا في الفيديو حاولوا تجاوبوا غنكملوا ان شاء الله. دابا وصلنا السؤال رقم 3 اللي غنجاوب فيه على ا و بي في نفس الوقت. السلام عليكم. إذا أول معطى عندنا هو هذا O1 M. O1 M هو غو فا أورو. إذا ديفينيسيون ديال فيكتور فيتاس غولاتيف ديال M بارابور à R1 هي ديريفي ديال اش ديال O1 المركز ديال R1 l'origine de R1 OM O1 M على لا طون، ولكن الديريفي كتكون بارابور ا R1 ماشي بارابور ا R. طبعا داكشي واضح جدا هنا بالنسبة ل R1. إذا هي ديريفي
بارابور او طون ديال غو أوغو كتجسد المتجه وان ام، وهادشي كديريه في إغ أن. إذا أوغو كينتمي لإغ أن، إذا هو كونستانت. بالنسبة لغو فهي فاريابل، إذا ندير فيغو، إذا هي غو بوان أوغو. إذا فيكتور فيتاس ديال ام بارابور ا إغ أن هي غو بوان فوا أوغو. دابا لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون نفس الطريقة، إغ أن ديال هي دي دو في إغ سور دي تي بارابور ا إغ أن. إذا دابا نقومو بالديريفي، نديريفي هادي دي سور دي تي ديال غو بوان أوغو بارابور ا إغ أن هي غو دو بوان. طبعا غو بوان هي ديريفي المشتقة الأولى ديال غو بارابور الطون، و دو بوان هي المشتقة الثانية ديال غو بالنسبة للزمن، غو فيكست. إذا لاكسيليراسيون ديال ام بارابور ا إغ أن هي غو دو بوان فوا غو. نمرو السؤال 4 إن شاء الله. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش لقينا فيتاس غولاتيف فيتاس لاكسيليراسيون غولاتيف تباينين. ثم ديفينيغ بكالكول عاوتاني لا فيتيس دونطرينمون عاد لاكسيليراسيون دونطرينمون عاد لاكسيليراسيون دو كوريوليس. طبعا فيتاس دونطرينمون عندها واحد التعريف ديالها كاين في الكور، شوفوا عاد جابوها ليها. ثم لاكسيليراسيون دونطرينمون هي الاشتقاق ديال فيتاس دونطرينمون بارابور ا إغ. ثم لاكسيليراسيون دو كوريوليس كاين حتى هي التعريف ديالها في الكور. إذا نوقفوا الفيديو حاولوا تجاوبوا، غنكملوا معكم إن شاء الله. إذا السلام عليكم. دابا وصلنا للسؤال رقم 4 إذا قالك حدد ليا فيتاس دونطرينمون، هادي اللي خصنا نحددوها. فيتاس دونطرينمون حسب التعريف ديالها قالك ديفينيغ بوي كالكولي. نديفينيوها هي في ديال او ان بارابور ا إغ. او ان طبعا هو الأصل ديال إغ أن زائد لاكسيليراسيون دو روتاسيون زائد لو فيكتور دو روتاسيون ديال إغ أن بارابور ا إغ اللي حسبناه في الأول كاع فيكتوريال او ان ام. إذا كاع المعطيات عندنا على هادو، و عندنا نكتبو جميع المعطيات هنايا. عندنا او ان عرفناها في المعطيات هي في زيرو فوا تي فوا كا. عندنا لاكسيليراسيون قصد فيكتور روتاسيون ديال إغ بارابور ا إغ أن اللي هي أوميغا فوا كا. وعندنا آخر حاجة هي او ان ام حسبناها في الأول حتى هي غو غو. دابا في اونطرينمون هي الديريفي ديال في زيرو فوا تي فوا كا على لو طون بارابور ا إغ، ماشي إغ أن، بارابور ا إغ زائد لاكسيليراسيون إغ أن بارابور ا إغ فيكتوريال او ان ام. نحسبو هادي. المتغير الوحيد عندنا هو تي، نحيدو تي غتبقى لنا في زيرو فوا كا. عندنا هنا زائد هادي قلنا هي أوميغا فوا كا فيكتوريال و ان ام هي غو او. و حسب هاد لاباز اللي هي او في كا. دابا كا فيكتوريال او هي او في، و كنحيدو هاد الجوج ولا زيد نكملو بحال هكا نيت.
هي في 0 فوا كا زائد نخرج لي كونستانت عندك أوميغا أوغو، بين كونستانت يكون الضرب وبين هادوك يكون فيكتوريال، كفيكتوريال أوغو هي أو في. إذن هي أوميغا فوا غو فوا أو في، أو في ماشي أوغو، زائد في 0 فوا كا. إذن هذه هي فيتاس دونترينمون. دابا اكسيليراسيون دونترينمون نديفينيوها هي الديريفي ديال فيتاس دونترينمون بارابور او طون في ار، ديريفيها ولكن في ار. اذا نديريفيو هاد التعبير كامل بلا ما نعاودو نكتبو، غير نديريفيو ديريكت، ها هو كاين هنايا. دابا ديريفيو ليا هذا بارابور او طون في ار، هكا كنتمي ار، اذا اش غادي يكون زيرو، حتى هذا كونستونت، اذا هذا كاملو غيمشي زيرو لانه كونستونت. وهنا عندك اوميغا كونستونت، غو ماشي كونستونت، و في ماشي كونستونت، لان جوج فاريابلات هنايا. اذا تعطينا الشق الاولى الشق الثاني. الاولى هي غو بوان اوميغا او في ناقص ماشي زائد، ولا نديرو زائد زائد غو في اوميغا او كاري. ملي كدير في دابا او في كتعطيك واحد اوميغا اخرى، كدير في غو حتى كتعطيك اوميغا. اوميغا هي في بوان اوميغا او كاري في ناقص او، حيت الديريفي ديال او في بارابور او طون في ار كيعطيك هي ناقص اوميغا في او. اوميغا جبناها مع اوميغا هي اوميغا او كاري، وبقات لينا الناقص نحولوها لهنا وغنعاودو نرتبوهم حيت يوليو او عاد او في. اذا هي ناقص غو اوميغا او كاري فوا او زائد غو بوان اوميغا او في. طبعا حاولوا تجيبوا هاد اوميغا حدا او في باش منساوهاش، يعني من ديريفي هادي خاصك تزيد هادي. وصافي هادي هي اكسيليراسيون دونطرينمون. بقى لينا دو كور يوليس. الديفينيسيون ديالها اكسيليراسيون دو كور يوليس هي اوميغا دو روتاسيون دو ار بارابور ا ار 1 حسبناها في الاول فيكتوريال و ان ام، فيكتوريال فيتاس ريلاتيف ديال ام بارابور ا ار. هادي عندنا نعاودو نكتبوهم. هادي هي اوميغا فوا كا فيكتوريال فيتاس ريلاتيف. بالنسبة للفيتاس ريلاتيف فهي غو بوان اورو، إذا كا فيكتوريال اورو قلنا هي او في، قلنا الفوق هنايا كا فيكتوريال اورو هي او في، اورو هي او في. إذا تعطيك غو بوان، هاد غو بوان في اوميغا في في. إذا هي اكسيليراسيون دو كور يوليس. إذا دابا نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي كامل، وغندوزو ان شاء الله السؤال الموالي. السلام عليكم. دابا وصلنا اخر سؤال في هاد البارتي الاولى او في هاد الفيديو الاول، اللي هو السؤال رقم 5. قالك باغ لوتيزاسيون ديال لوا دو كومبوزيسيون. لوا دو كومبوزيسيون في الكور يعني كاين لوا دو كومبوزيسيون دو فيتوس وكاين لوا دو كومبوزيسيون دو اكسليراسيون. مونطري كو طبعا ما عرفوش هي فيتاس ابسولو هي فيتاس ريلاتيف زائد فيتاس دونطريمون، اكسليراسيون ابسولو اكسليراسيون ريلاتيف زائد اكسليراسيون دونطريمون. اذا خاصك تبين بلي انه خاصك تلقى بلي هادي فيتاس ابسولو خاصك تلقاها باستخدام لوا دو كومبوزيسيون دو فيتاس. اكسليراسيون ابسولو خاصك تلقاها يعني تلقى هاد النتيجة بالضبط باستخدام لوا دو كومبوزيسيون دو اكسليراسيون، ومن هنا تحقق واش عندك شي خطأ فوق ولا لا. إذا تابعوا معي، وقفوا الفيديو أول حاجة عاد تابعوا معي إن شاء الله. السلام عليكم. قمت بالنقل ديال فيتاس ريلاتيف وفيتاس دونطرينمون باش نطبقو هاد لوا دو كومبوزيسيون دو فيتاس.
إذا عندنا فيتاس أبسولو حسب التعريف ديالها فيتاس غولاتيف زائد فيتاس دونطرينمون. إذا فيتاس غولاتيف هي 0.1 إذا هي 0.1 زائد فيتاس دونطرينمون هي أوميغا غو في يعني غو في أوميغا في زائد في 0 فقط. و بالمقارنة مع داكشي اللي عطاونا في التمرين فهو نفسه، يعني لقينا نفس الشيء اللي في التمرين. دابا نجيو لاكسيليراسيون ابسولو. لاكسيليراسيون ابسولو حتى هي مجموع ديال هادو، هي اكسيليراسيون غولاتيف زائد لاكسيليراسيون دونطرينمون زائد لاكسيليراسيون دو كوريوليس. إذا نبداو نجمعو هادو، إذا هي غو دو بوان غو زائد الثانية فيتاس دونطرينمون اكسيليراسيون دونطرينمون هي موان غو أوميغا أو كاري غو، هادي موان ماشي بليس، موان غو أوميغا أو كاري فا غو زائد غو بوان أوميغا في. آخر وحدة هي اكسيليراسيون دو كوريوليس يزايد غو بوان أوميغا وفي. إذا نبدا نجمعو هادو غو مع غو وفي مع وفي. إذا كتعطينا غو دو بوان موان غو أوميغا أو كاري فغو زائد المجموع ديال هادي غو بوان أوميغا هي جوج غو بوان أوميغا في. إذا هادي هي اكسيليراسيون أبسولو. إذا دابا شوفو هاد النتائج ودوك النتائج اللي غيبانو دابا نجمع في ديك الورقة ديال الفرض واش متناسبين ولا لا. هادي فيتاس أبسولو نقوم بالنقل ديالها لتحت. إذا هانتوما شوفو النتائج ديال اللي غيبانو دابا زعما في الورقة ديال الفرض واش متناسبين ولا لا. وبعدا ننتقلو بارتي رقم جوج. إذا يمكن لكم تقارنو دابا بين هاد الريزولطا وهاد الريزولطا اللي لقينا غنجاوب بلي أنهم نفسهم. وإذا هادي آخر فقرة من البارتي الأولى ولا الفيديو الأول حتى هو. إذا منساوش اللي كاين في بلاي ليست، كاين في قائمة التشغيل فرا فيديو تابع الآخر، زعما يمكنك تسمع واحد شوية وتقوم بتشغيل تلقائي الفيديو الموالي. إما يمكنك اللي يبحث على هذا الفيديو اللي جاه زعما في يوتيوب وما كاينش زعما في بلاي ليست. إذا يمكنك توجه للوصف داكشي اللي لتحت الوصف وتلقى فيه الرابط مكتوب عليه قائمة التشغيل. زعما قائمة التشغيل اللي قاد فيها الفيديوهات 3 حيت باقي بارتي جوج ديناميك ها هي، باقي بارتي 3 اللي هي تيوريم دينيرجي ميكانيك ها هي. وما نساوش لايك للفيديو الى عجبكم وتشتركوا بالقناة باش تدعموني ندير لكم مزيد من الفيديوهات ديال الزكزامات ان شاء الله. و بالتوفيق ان شاء الله تجيبوا شي نقاط زوينه في الميكانيك والتيرمو وكلشي. ونتمنى لكم حظ موفق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.